مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله اموركم تمام. اليوم رح نعمل مع بعض البيتزا بعجينة ال10 دقايق. عجينة كتير سهلة وبتزبط لكافة المعجنات. هلا للعجين رح نحتاج ل2 كوب من الطحين، وعندي هون معلقتين كبار من الخميرة، وعندي نص كاسة من اللبن الرايب. اللبن بيخلي العجينة كتير طرية. وعندي هون معلقتين كبار من السكر، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. وراح انزل عليهم 2 كوب من الحليب السائل الدافي. ضروري يكون دافي عشان تشتغل معي العجين. زي ما انتم شايفين هلا كل المواد امتزجت مع بعضها. هلا راح اغطيها بفوطة نظيفة واتركها 10 دقايق عشان تتخمر معي العجين. وهلا بدنا نكشف عليها بعد 10 دقايق. شايفين كيف الخميرة كلها اشتغلت؟ تأكدوا دايما انه خميرتكم شغالة. اذا مش متأكدين خمروها على جنب. طبعا احنا لحد هلا ما خلصنا. راح انزل عليهم 3 كاسات من الطحين ونص كاسة من الزيت النباتي. هلا اذا ضفت 3 كوب من الطحين ونص كاسة من الزيت النباتي، وراح اخفقهم كلياتهم سوا. هلا بدي اعطيكم معلومة ليش حطينا الزيت بهذه المرحلة. لانه الزيت ببطئ عملية التخمير، فاحنا اذا حطيناه من الاول ما راح تخمر معنا العجينة بسرعة. وهيك العجينة صارت عندي جاهزة. جبتها فردتها على البلاطة، بعدين عجنتها بباطن الايد من هون لانها ادفى منطقة بالجسم. عجنتها 10 دقايق على ايدي بباطن الايد زي ما حكيت لكم، وبعدين طرقتها بالرخامة طرقتين عشان تكون عندي العجينة متماسكة اكتر. هلا هون نقلتها بجاط فيه زيت. بعدين رح اتركها 10 دقايق ترتاح، من 10 دقايق لربع ساعة، وبتكون العجينة عندي هيك جاهزة عشان استعملها. وهيك صار عندي شكل العجين بعد ما ريحتها. شايفين ما شاء الله فلفي بتجنن. رح اوزعها على الصدورة تبعتي، بس بالاول رح ارش شوي من زيت النباتي. ما رح اكثر بس عشان ما تلزق معي. طبعا تقدروا تحطوا زيت زيتون زي ما بتحبوا. شايفين ما شاء الله انا اخذت حجم العجين اللي بدي اياه للصينية. طبعا انتم بتتحكموا اذا بدكم اياها تكون خميلة او رفيعة. رح افردها بهذه الطريقة. طبعا اذا بتحبوا انتم بتقدروا انكم تفردوها بالمرق قبل ما تنزلوها على الصينية. زي ما انتم شايفين فردت معي بكل سهولة. يعني ما شاء الله العجينة مرتاحة وما بدها اي شيء. هلا رح اكمل بقية الصواني وبرجع لكم. هلا بدي احضر الدجاج عشان اعمل الباربيكيو تشيكن بيتزا. عندي هون اول اشي حطيت التوم البودرة، وبدي انزل شوية زيت زيتون. رح انزل ملح. طبعا اكيد انتم بتقدروا تستخدموا الدجاج البايت. وكمان هون رح اطحن عليها شوية فلفل اسود. هلا رح اتبلها كتير منيح. طبعا زي ما حكيت لكم تقدروا تستخدموا اي دجاج بايت عندكم، مش ضروري انكم تعملوا هاي الطريقة. وممكن كمان انكم تسلقوه سلق، مش ضروري هيك شوي. وهلا رح انزل الدجاج على الجريل حامية. ما حطيت زيت لانه اصلا الدجاج موجود عليه زيت. وهيك صار عندي شكل الدجاج بعد ما شويته. حمرته من الجهتين زي ما انتم شايفين. غطيته بالغطاي عشان يستوي براحته. وهلا راح اقطعه لسليسات صغيره.
هلا اول اشي عشان اعمل الباربيكيو تشيكن بيتزا بدي احط هون بالطبقة الاولى شوية من صوص المارينارا، مش كتير شوي. وهلا بدي احط طبقة من الموزاريلا تشيز، او اذا عندكم المونتريجاك كتير زاكية رح احط طبقة منيحة. وبدي اوزع عليها من الدجاج المشوي، او زي ما حكيت لكم اذا عندكم دجاج بايت برضو بزبط. وهلا بدي احط شرحات من البصل، لو عندنا بصل احمر بيكون اذكى واذكى كمان. هلا هون نزلت باربيكيو صوص، وراح انزل جبنة جران مورافيا او بارميزان اذا بتحبوا. واخر اشي هون حطيت طبقة من جبنة الموتزاريلا، وراح ادخلها الفرن على اعلى درجة حرارة موجودة. وهلا بدي اعمل بيتزا البابروني. راح احط هون الطبقة الاولى صوص المارينارا، وهلا راح انزل طبقة من الموزاريلا، راح افردهم منيح، وراح اوزع بابروني، وبدي اوزع حبات من التشيري توميتو تعطي منظر حلو وكمان طعم زاكي. واخر اشي راح احط طبقة من الموزاريلا. طبعا بتقدروا تستبدلوا البابروني بسلامي زي ما بتحبوا. وهلا راح ادخلها الفرن على اعلى درجة حرارة موجودة لحد ما تتحمر من تحت، وبعدين راح احمرها من فوق. وهلا اخر اشي راح اعمل بيتزا الخضار. هون حطيت صوص المارينارا، وراح انزل زيتون اخضر، زيتون اسود سوري. طبعا انتوا بتحبوا الخضار اللي انتوا بتحبوها حطوها. راح انزل كمان زيتون اخضر كتير زاكي معاها، جربوها. وراح انزل فلفل ملونة، حاولوا تعملوها رفيعة عشان تستوي بسرعة مع البيتزا. بدي احط فطر ابيض فريش، او اذا بتحبوا معلب برضو بزبط اكيد. واخر اشي راح انزل طبقة من جبنة الموزاريلا، وكمان معها طبقة من التشيدر. وهلا راح ادخلها الفرن برضو على درجة حرارة عالية، وراح احمرها من تحت ومن فوق وبرجع لكم. خلصت اول صينية اللي هي صينية الباربيكيو، ريحتها بتسطل عن جد، مش مصدقة وانا اجربها. وهيك خلصت تاني صينية اللي هي صينية البابروني. زي ما انتوا شايفين شكلها خيالي. راح انزل هون صوص المارينارا برضو على النص اللي تحتاني، بس على النص اللي تحت من العجين، مش راح احط من فوق. راح اوزعها منيح. وهون هلا عم بوزع شرايح من البسطرمة، او اذا بتحبوا روست بيف. هيك بعد ما وزعت البسطرمة راح احط عليها شوية من الجران مورافيا او البارميزان، وشوي من الموزاريلا، واذا كمان بتحبوا شوية تشيدر.
شفتوا كيف انا لميت العجينة على بعض، بعدين قطعتها وعملت كل وحدة توست. وهلأ بدي احط على كل وحدة شوية من الجبنة. طبعا مش ضروري تحشوها بسطرمة، ممكن روست بيف، تركي، اجبان، يعني ما تتقيدوا بس بالروست بيف. وهلا رح ادخلها الفرن. وهيك كمان بيتزا الخضار صارت جاهزة، ريحتها كتير زاكية. رح احاول اقطعها معكم. وهيك خلصنا المعجنات لليوم. العجينة بتجنن، شايفين ما احلاها، طرية كتير كتير حلوة. بتمنى انها تكون عجبتكم، تشكيلة كتير حلوة. طبعا انتوا بتقدروا تحطوا التوبينجز اللي انتوا بتحبوهم وعلى ذوقكم اكيد. بستنى ارائكم، تطبيقاتكم، ولا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل شي جديد. وصحتين وعافية.